الله. السلام عليكم ورحمة الله. شو اخبار الشباب؟ مشتاق لكم يا ورد. طبعا ذاك اليوم نزلنا الحلقة الأولى من الأوزان، وشرحنا بها يمكن 3 أوزان لو 4، اللي هي مثل الأبوذية والنصاري والنايل والسريع والميامر. اي تقريبا 4 أوزان. على العموم اليوم نشرح لكم وش كم وزن. الوزن الأول ندخل بالتفاصيل قبل. الوزن الأول الهجري فاعلات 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 فاعلات. احنا قلنا للشباب، قلنا لهم انه الوزن احفظ التفعيله، اسم الوزن واحفظ تفعيلته، ضروري تحفظ التفعيله حتى تلحنها من يمك. استخدام الاذن الموسيقيه مثل ما قلنا لك، اذا حفظت الوزن وحفظت تفعيلته راح يسهل عليك اتقان الوزن. التفعيله الوزن مثل ما قلنا انه اللحنه نغنيه على شكل موسيقى يعني. على العموم انا شرحت لكم الهجري نكرر فاعلات 3 مرات، فاعلات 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 فاعلات. هذا الهجري. انا اليوم ما راح اشرح اكثر يعني بالوزن، انطيتكم التفعيله مالته. احفظ اسم الوزن واحفظ تفعيلته، وانت من يمك لحن الوزن واكتب على ضوءه، وحاول من تكتب البيت ترجع للوزن، تقارن بمخيلتك، تقارن شنو التفاوت بين التفعيله مالت الوزن وبين البيت اللي كاتبه انت، وشنو الخطا. اكو حرف زايد، اكو حرف ناقص، حاول تصحح من يمك، وارجع مرتين وثلاثه وعشرة و40 مره، ارجع على التفعيله وعلى الموسيقى مالت البيت، العفو مالت الوزن، حتى ما تخطأ. وبهاي الحاله انت يعني ضمنت انه وزن قصيدتك صحيح. هسه عندنا الموشح اللي هو مجزوء الرمل من بحر الرمل. طبعا الموشح من الرمل تابع البحر الرمل. فاعلات فاعلات فاعلات. شلون بيا لو قرب مني الاجل واخذ سمع الموت ولساني ثقل. يعني هاي القصيده ما حافظينها؟ ماكو واحد ما حافظها. على العموم هذا الموشح سهل جدا، وتفعيلته سهله الحفظ، وموسيقته موسيقى الموشح يعني سهله جدا، وكتابته ايضا سهله حتى للمبتدئين يقدر يستخدمها. فاعلات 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 فاعلات. هاي التفعيله مالته، الموسيقى من يمك، الموشح سهل عندك. على البحر الطويل او الوزن الطويل مثلا مفاعيل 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 مفاعيل. هسه ربما يستغرب البعض هذا الوزن او ينشز عده، يقول لك هذا وزن طويل شو اسوي بيه انا؟ هو من اسمه الطويل مفاعيل، او مفاعيل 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 مفاعيل، يقول لك هذا طويل. لا يا حبيبي، هذا سهل جدا الوزن، بدليل انه اذا تريد تعرف المثال مالته وتعرف موسيقته، ارجع لقصيده الشيخ ياسين رحمه الله عليه اللي هي يا حسين بضمايرنا. يا حسين بضمايرنا صحنا بيك آمنا، لا صيحة عواطف هاي لا رغبة ومجرد رأي، هذا من مبادئنا. هذا البحر الطويل مفاعيل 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 مفاعيل. انت سجل هاي المعلومات يمك، انقل من هذا مقطع الفيديو اللي انا احكي بيه، انقل شكو حكايه احكيها، اسم الوزن انقله، خلي ورقه وقلم يمك، انقل اسم الوزن، خلي يزود المقطع ابو حيدر، اسم الوزن وانقل تفعيلته، ومن يمك احفظ ولحن من يمك. الحدي مستفعل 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 مستفعل. يعني شلون الحدي البداوه يستخدمونها اكثر شيء. ردت عليها والولد مستفعل مستفعل، هي لازم مستفعل مستفعل. انا ما يعني هنا هذا اللي كاتبه طبعا خطأان جدا، يقول مستفعل مستفعل، هي لا، مستفعل مستفعل الحدي.
مستفعل مستفعل. الاخ غلطان، هذا الظاهر يريد يطبع، شلون ما كان يمشي مالاته. على العموم يريد يوهن الناس. اخر وزن بهذا المقطع راح اعطيكم اياه اللي هو الشياله. وزن الشياله، الشياله مستفعل مفعول، مستفعل مفعول، مستفعل مفعول، مستفعل مفعول، مستفعل مفعول، مستفعل مفعول. انا مثل ما قلت لكم انتم لحنوا من يمكم، انا انطيتكم الطريقه شلون تلحن التفعيله وشلون تلحن تحفظ الوزن، وبهاي الطريقه صار سهله عندك حفظ الوزن وتفعيلته والمثال والموسيقى مالته، راح تجيد الكتابه. فاللي ارجو من عندكم انه شكو وزن وتفعيله ذكرتها لكم بالمقطع، حط لك ورقه وقلم وانقلها سجلها واحفظ. واذا عندك استفهام العفو او استفسار فخلي اتركه بتعليق وانا اكون بخدمتكم، وان شاء الله راح انزل المقطع الاخر تباعا. شكرا.